الساحل العربي. على البحر. إيه، ما كانت هي الدولة حتى تقسمت، ولا كانت البحرين قديمة في التاريخ موجودة. الإمارات حديثة، وقطر كدولة يعني من الدول الحديثة، مو الدول التاريخية. فالكويت ما كانت جزء حتى من الدولة العثمانية، ارتبطت ارتباط إداري بسيط بالدولة بالبصرة، ومثل ما ارتبطت الأحساء. فإذا كانت الكويت عراقية فالإحساء أيضا عراقية، لأن الإحساء كانت مرتبطة هذا تقسيم إداري ما سواه، اسمح لي، هذا التقسيم الإداري سواه، فسوى الإحساء والكويت والبصرة إدارة واحدة. لا، مو ربما الإحساء لها علاقة بالانتماء الديني، يعني هنا أقلية شيعية غيرها. ما لها علاقة. ما لها علاقة. ما لها علاقة. سواء فإذا كانت الكويت عراقية فالإحساء عراقية، وطبعا هذا ما غير صحيح. الكويت دولة من بالقرن 19 أرادت شو اسمه، أرادت الدولة العثمانية أو الوالي العثماني ببغداد يمد خط ملاحي يروح إلى إيران، إلى نهر قارون. فيطلع من البصرة ويروح للكويت ومن هناك يرجع. الكويت ما نطت موافقة في الدولة، اللي الدولة العثمانية ما نطت موافقة، مو احنا نقول هي تابعة للدولة العثمانية؟ الكويت مستقلة في الدولة العثمانية. هذا قرار عجيب. اكو عندهم فكرة تعالي الدولة الكويتي، وهاي فكرة عظيمة هذه.